انا دلوقتي جاي لك في تحدي عمرك ما هتعرف تحله خالص. يا عم خلص، انا عاوز 300 فلوس جنيه يا جدعان، وانت تحدياتك هبله. وانا قلت لك الكوبايه دي من غير ما توقع الميه 300 جنيه. اقلب الكوبايه دي من غير ما اوقع ميه خالص. ولو ما وقعتش ميه 300 جنيه هاخد دول. هتاخد دول دلوقتي اهو قدامك. ما تروحش بقى تعيط وتشتكي لابوك لا خد مني. بص هدهم لك. ماشي يا عم، مالكش دعوه بقى انا هعمل ايه. حاضر، انا بقول لك ال 300 جنيه اهوت. اهم حاجه الميه ما تقعش. اهم حاجه عندي 300 جنيه اهو قدامك. استنى بقى كده، هاخد ال 300 جنيه. هتاخدهم اهم يا جدعان، اهم 300 استنى جنيه. بقى كده بقى عليا بقى. لا مش كده. وريني يا عم. مش عارف انا في ايه. مالكش دعوه بقى، ما ايه تلخبطنيش. هتيجي اهي. ايه ده بقى؟ لا ما تجيش جنب. مش هلبس. ما تجيش جنب حاجه. انا خايف منك، ال 300 جنيه دولت شقى عمري. شيل بس الفلوس كده عشان هاخد. امسك. اني خايف منك.